يا ابني انا حماتك يا ابني، انت بتعمل فيا كده ليه؟ بقى انت حماتي؟ يا ابني حرام عليك اللي انت بتعمله فيا ده. ما يشرفنيش ان انت تبقى حماتي. يا ابني حرام، انا تعبت بقى. ما تقوليش الكلمه دي بتعصبني. حرام عليك، انا زهقت من العيشه دي. بقول لك الكلمه دي بتعصبني. طب اعمل ايه يعني؟ انت عايز ايه مني؟ شايفه طيب الباب ده اهو يفوت جمال كتير قوي. حرام عليك. طب انا هروح فين؟ لو مش عاجبك العيشه اتكل على الله. يا ابني ما انت خدت اللي ورانا واللي قدامنا، اروح فين انا؟ نهار ازرق، انت ما بتفهميش. اسكتي، ما بحبش اسمع صوتك، بيعمل لي صداع. تاني يا عادل؟ يعني انا هفضل كل يوم اشوف امي كده بتتضرب ويزعق لها وانا ساكته؟ وانا اكيد مش هينفع اسيبها، امي برضه، بس مقدرش اتكلم. المشكله لو انا رحت له دلوقتي ممكن يطلقني فيها، وانا اخش اوضتي ولا كاني سامعه اي حاجه. حرام عليك بقى، انا زهقت بقى كده يا ملك. كده جوزك عمال يضربني ويهني وانت ساكته. حرام عليك بقى، حرام عليكوا العيشه دي. بقول لك يا ملا،